السلام عليكم. هذا الفيديو درتو حيت بزاف ديال الناس تايسولوني بخصوص الاستفادة من الدعم الاستعجالي، سواء تحصيتي أو لا. عندي ليك الطريقة والكمال على الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نهضر فيه لا الناس اللي ما وصلهمش الكود ديال الدعم الاستعجالي اللي خصو جلالة الملك، اللي نصره الله، اللي خصو الناس اللي متضررين بالزلزال. وبزاف ديال الميساجات والتعاليق داك الفيديو اللي فات، خويا يوسف كيفاش نستفاد، خويا يوسف راه ما وصلنيش، خويا يوسف راه ما تحصيلش، اشنو المعمول. داكشي اللي ما كان في راسي راه تنقول لكم في التعاليق. دابا دارت الوزارة واحد الاستمارة، راه غادي نخليها لكم هنا، ياك غادي تعمر ديك الاستمارة بالخاطر، غتعمرها بخاطرك، تسجل الامور ديالك مزيان والكتابة تكون واضحة، وتمشي دير photocopie la carte وتلصقها معاها وتديها لاقرب بشوية قريبه لك او قيادة وتعطيها لهم تما. هادشي اللي فراسي دابا لحد الان. كان شي حاجة اخرى غادي نبارطاجيها معكم، ما كانش راه غادي نقلب حتى نجبد ثاني شي حاجة اخرى جديدة ولا شي اي حاجة تتهم هذا الموضوع هذا غادي نبارطاجيها معكم الخوت. وبالنسبة اللي بيسولني على شي حاجة مباشرة، انا غنخلي لكم الانستغرام ديالي هنايا، ودخل راه تنجاوب كلشي، اي حاجة بغيتيها مرحبا. كانت عندي فيها معلومة راه غادي نبارطاجيها معاك، ما كانش عندي معلومة غادي نقلب على ديك المعلومة اللي سولتي عليا باش نجاوب. شكرا لكم بزاف وشكرا على التفاعل و maximum ديال ال partage الاخوان بحال الفيديو اللي فات، يعني تبارطاجا مزيان. les j'aime واخا قلال ولكن ماشي مشكل، لان المهم هو يستافد بنادم. غير نظرا لهذاك السؤال اللي تيسولوني الناس في التعاليق، عارف ان الموضوع حساس. شكرا لكم بزاف، والله يصبرنا والله يصبر الجميع. دابا راه الشتا داخله، دخلت لينا الشتا الخيمة ما مسلكاش. لا يسر الاخوان.